النهاردة بقى عندنا درس جديد في عناوين جديدة بمعلومات مختلفة تماما عن النبات ده. هنرجع للإنسان تاني، وهو مم. التغذية غير الذاتية. ليه غير ذاتي؟ لأن الإنسان أو الحيوان أو أي الكائنات الأخرى عدا النبات والبكتيريا اللي هي الخضراء أو البكتيريا اللي بتصنع غذائها بنفسها مش بتقدر تصنع غذائها بنفسها أو بتعتمد على غيرها في التغذية. فبالتالي التغذية بتاعتنا تعتبر غير ذاتية، يعني بتحصل عليها من مصادر أخرى. فهنا صورة أم مثلا بتأكل الطفل بتاعها إيه؟ بالمعلقة، قدامهم طبق فيه بعض الحاجات. فهو هنا بياخد غذائه من بره، سواء بشكل كامل أو بشكل جزئي. الأكل اللي إحنا بناكله لازم يدخل الجسم، فدخول الجسم بيحصل له عملية اسمها الهضم. الهضم ده تكسير الحاجة الغذائية الأساسية عشان الكائن الحي يقدر يستفيد بيها، لأن الحاجة زي ما هي كده ما تقدرش تاخدها. يعني مثلا أنت مم. قدامك صينية بسبوسة مثلا، تعرف تاكلها كلها مرة واحدة؟ لازم تقطعيها، حتى لما تلاقيهم مقطعينها لك كده قطع صغيرة، صح؟ مم. نقطعها قطع صغيرة، وهكذا. دي الفكرة كلها من عملية الهضم، إن أنا أحول حاجة كبيرة لحاجة صغيرة. مم. فهو بيقول هنا إن الكائن الحي يحصل أو غير الذاتي يحصل على غذائه في مواد عضوية، صورة مواد عضوية جاهزة ومعقدة. غالبا مم. تكون جزيئات ضخمة يقصد بها المركبات الأربعة بتاعتنا أو الثلاثة الأشهر، اللي هو الكربوهيدرات والليبيدات أو النشويات والإيه والبروتينات. البروتين. المركبات دي كبيرة، ما تنفعش تعدي من الأغشية بتاعتنا، لأن كل خلية لها غشاء، قلنا غشاء بلازمي أو على حسب. مم. فبالتالي مش هيقدر يستفيد منها إلا بعد إيه؟ هضمها. يبقى عملية الهضم عملية أساسية، ويقصد بها تحويل الجزيئات الطعام أو الأكل الكبيرة إلى جزيئات صغيرة عن طريق حسم التحلل المائي. معناه إن هو في وجود مية. مش كده بس، بل إنه في وجود إنزيم. الإنزيم ده وظيفته إنه يسرع التفاعل أو ينجزه في أقل فرصة أو أقل وقت، وكمان بأقل طاقة عشان ما نستخدمش طاقة كتير. ماشي؟ مم. تمام. ومن هنا ننطلق إلى أهمية الهضم، وهو تكسير الجزيئات الكبيرة والمعقدة إلى جزيئات أصغر حجما وأبسط تركيبا، يسهل امتصاصها ودخولها الخلية. دخول الخلية هنا هيتم بإما بحاجتين: الانتشار أو النقل النشط. مم. الانتشار ده كان لو نفتكر مع بعض كده كان عبارة عن إيه؟ الانتشار كان عبارة عن إيه؟ تمام. ان هو لو حاجة مش عارفة اقولها اللي هي اقولها عادي. عادي. تمام. أنت فاهمة ولا إيه؟ لو تركيز المادة مرتفع ف هتتنقل من الوسط بتاعها لوسط تاني التركيز فيه قليل، تمام. فهتبقى اللي هي من ان هي حاجة مركزة، هتبقى في مساحة كبيرة بس مش مركزة. تمام. فهو انتقال الجزيئات من التركيز الأعلى أو الحاجة التركيز الأقل، الشخص اللي معاه بيدي اللي معاه. فده من التركيز العالي للأقل، وده العالي، عكس النقل النشط من التركيز العالي والتركيز الأقل للعالي، بس هو محتاج. وهنا عشان كده بيحتاج طاقة أو ATP، فهو بيسموه نقل نشط لأنه محتاج طاقة. لكن ده اللي معاه دي اللي معهوش، لكن ده بقى اللي معهوش بياخدوا منه بالعافية تاني، عشان ده عكس شغل مم. بلطجة يعني، شغل بلطجة أو شغل فتوانة بتاع زمان. تمام. مم. ده في الغالب، في أغلب الحاجات يعني طريقة الدخول بتاع الخلية أو دخول الأكل الخلية. وبعد كده من الحاجات اللي احنا استخدمناها دي أو اللي احنا أكلناها أو اللي اتكسرت، نستخدمها إما كمصادر للطاقة، ده رقم واحد، علمها عندك كده، أو البناء واستمرار النمو. دي يعتبر تلات حاجات في بعض، وده الهدف أصلا من التغذية بتاعتنا أو الأكل، يبقى مصدر للطاقة أو البناء الحاجات التانية أو النمو بتاعنا واستمراره زي ما هو. عشان الطفل الصغير يكبر تلاقي على طول أمه بتعمل إيه؟ بتأكله، صح؟ مم.
طب أكلته كتير يتخن، يتصاب بالسمنة المفرطة، يبقى مشكلة. إنما لو الكلب المعقول تلاقيه وزنه متناسب مع طوله، متناسب مع نموه، وهكذا. ولابد في الأكل إن هو يكون متنوع ومتعدد المصادر عشان الجسم يستفيد بيه، وميبقاش عنده نقص في حاجة وزيادة في حاجة تانية. فالهضم هنا من أمثلته تكسير البروتين. إحنا خدنا حتة لحمة، هل هنتصاج حتة لحمة؟ لأ، محتاجة تتكسر إلى الوحدة الأساسية، الوحدة البنائية بتاعتها اللي هي كانت الأحماض الأمينية. لو تفتكر إحنا خدناها السنة اللي فاتت. أو مم. نكسر النشويات. كلت ما قلت زي ما إحنا من شوية، أكلت حتة بسبوسة، فأنت في الآخر جسمك مش هياخدها كحتة بسبوسة، لأ هياخدها كسكر. ومش سكر بس، سكر أحادي زي الجلوكوز. الجسم في الغالب ما يعرفش غير الجلوكوز في آخر الهضم بتاعه. مش هنا وبس، لو في حاجة فيها دهون لازم تتكسر إلى الحاجات الأساسية: أحماض دهنية وجليسرين، ودي هما المركبات الأساسية أو الوحدة البنائية بتاعت مين؟ الدهون. قلنا الهضم بيتم عن طريق التحلل المائي بمساعدة أو بتحفيز من أو بمشاركة من الإنزيمات. الإنزيمات إحنا خدنا عنها فكرة السنة اللي فاتت صح؟ مم. إيه اللي فاكر عن الإنزيم كده قولين؟ بيتأثر بالحرارة. تمام. دوره أصلا أساسي إيه؟ يسرع من التفاعل. تمام. مش كده بس، كمان بيقلل الطاقة المستخدمة أو المستهلكة في التفاعل، ودي حاجة مم. كويسة. فهو الإنزيم هنا بيعرفه إن هو مادة بروتينية. مادة بروتينية عشان كده قلت أول كلمة قلتها بتأثر بالحرارة. وكان أشهر مثال عندنا قلنا لما نيجي نقلي بيضة، الزلال بتاع البيضة اللي هو الشفاف ده لو تعرض للحرارة بتحول لونه لإيه؟ أبيض. أبيض. الأبيض ده معناه إنه تكسر بالحرارة. عشان كده إن البروتينات في الغالب بتتكسر بالحرارة. لما تحبي تطبخي اللحمة، بنحطها على نار هادية ولا بنعلق عليها النار؟ بنحطها في مية. نحطها في مية عشان تتسلق وعشان تاخد درجة حرارة المية وتستوي. لا إما هي مم. لوحدها بتبقى جامدة صح؟ عشان تكسر برضو الروابط اللي بينهم. مم. فهنا الإنزيم هو مادة بروتينية له خصائص العوامل المساعدة. دي العوامل المساعدة دي بنستخدمها في التفاعلات الكيميائية عشان تسرع لنا من التفاعل، لكن هي لا بتأثر ولا بتتأثر، ده شرطها الأساسي. شرط إن أستخدم عامل حفاز أو مساعد أو أساسي، إن أنا لا المادة تتغير قبل ولا بعد. بعد ما تخلص حد كده بيساعد، بس بعد ما يخلص نقول له شكرا مع السلامة، ولا لا يعني هو أفادنا بس ما استفادش حاجة، حد بيقدم الخير يعني. فلو مم. خصائص العوامل المساعدة نتيجة قدرته على التنشيط المتخصص. كلمة تنشيط المتخصص دي كلمة كبيرة شوية. إزاي بقى؟ عشان نقول إن هو التنشيط متخصص، معناه إن هو بيقوم بحاجة معينة أو بوظيفة معينة أو بيعمل حاجة معينة. إزاي؟ كل انزيم في الدنيا او كل انزيم ربنا خلقه لنا بالذات في جسمنا احنا اللي هناخده بالتفصيل بقى، ليه حاجتين: اما بالتركيب بتاع الجزء المتفاعل، الحته اللي هتمسك فيها او اللي هيتفاعل او اللي هيساعد بيها، واحد بيمد ايده بالمساعده، هيكون الجزء المتفاعل بتاعنا اساسي، وكمان شكل الانزيم بتاعه. مم. فاحنا لو احنا بادئين مثلا بالتفاعل بالشكل ده، دي ماده التفاعل والانزيمة لازم تكون الشكل بتاعها مقابل للتاني، بحيث ان هم يقدروا يشبكوا مع بعض كده. حتى هما زمان ولحد دلوقتي بيشبهوها بنظرية القفل والمفتاح. لو انت جبت مفتاح وحطيتيه في الباب بتاعه او في الطبلة بتاعته، لازم يكون لهم نفس الشكل صح؟ عشان يفتح. مم. والا ما كانش يلاقي لازم المفاتيح بقى، اي حد معاه اي مفتاح بيفتح اي باب صح؟ مم. لا هنا لازم يكون شكلهم متطابق، ومش كده بس، يقدر يعني هو ممكن تدخلي مفتاح يعني مفتاح في باب وما يتحركش صح؟ مم. بتحصل. خد بس نفس الشكل او قريب منه، فهنا نقف. طب نكمل؟ لا ما يعرفش يكمل، لان بقيه الحاجات او السنون مش مطابقه لبعضها. فعشان الشكل بتاعه هو مش مجرد ان هو مسكوا مع بعض ان هما تمام، لا، مسكت مع بعض ده حاجه كويسه، بس اشتغلت او لا. اشتغل يبقى تمام، كوننا حاسس مركب وسطي تفاعلوا مع بعض. ثم بعد ذلك بعد فتره، مركب وسط ده بيكون شرط ان هو يكون غير ثابت، لانه غير ثابت لو ثابت هنا التفاعل هيقف وانا كده ما استفدتش حاجه. يبقى مركب وسطي لو ثابت، لو شلنا كلمه ثابت ده اهي غير، وبقى مركب وسط ثابت، فهنا التفاعل بيقف، وهنا بتبقى مشكلة كبيرة جدا، وما اقدرش اكمل التفاعل بتاعي. طب لو كمل،
الإنزيم هيرجع تاني زي ما كان أهو، إحنا بادئين بيه أهو، زي ما كنا بادئين بيه هنا واحد، هنا رجع زي ما كان بالظبط، زي ما هو. تمام، مم. من غير أي مشكلة. طب هو رجع زي ما كان، إيه اللي حصل بقى في مادة التفاعل اللي كانت بادئة؟ اتحللت لحاجتين أهي، اتكسرت. يبقى هو كده عمل دور ولا ما عملوش؟ عنده دور. عمل دوره ونجزه وأنجز للدنيا. فبقول بعد إتمام التفاعل تنفصل الجزيئات الناتجة، تاركا إياه على الصورة التي كان عليها قبل التفاعل. زي ما بدأنا بيه حتة واحدة، طلع رجع زي ما هو إيه، حتة واحدة. تمام. ده شكل تخطيطي كده رمزي يوضح آلية عمل الإنزيم نفسه. طب قلنا الإنزيمات فوق، آخر ملحوظة كانت فيها إن هي إيه، له قدرة على التنشيط المتخصص. من خصائصه أول حاجة إن هي متخصصة. يعني إيه متخصصة؟ يعني كل إنزيم أو كل حاجة، كل إنزيم بيشتغل على تفاعل معين، بيحفزه معتمدا على التركيب بتاع الجزيء المتفاعل حتى لا تمسك معاه وشكل الإنزيم. يعني هو مش أي حاجة يمسك فيها، ومش أي شكل إنزيم هيشتغل. الإنزيم لازم يكون في صورة نشطة أو تمام. يعني مثلا تخيلوا هو شابك هنا، هو ده إنزيم شغال، ينفع يمد مم. إيده لحد تاني أو يساعده؟ لا، لازم يخلص ده هو يوصله، وبعد ما يرجع تاني إيده فاضية يبدأ يساعد تاني. زي ما بيقول لك كان عنده إيد واحدة فاضية بس، أو إيد الاتنين لازم يفضوا الأول وبعد كده يبدأ يخلص، يعني يخلص حاجة ثم يرجع اللي بعدها. الحاجة مم. التانية من خصائص الإنزيمات أو الحاجة المهمة فيها، إن هي لازم، هي مميزة ليها إن هي لا تؤثر على ناتج التفاعل. ملهاش علاقة بنتيجة التفاعل، ما بتغيرش، هي مجرد بس بتساعد أو بتسرع التفاعل. عامل حفز هنا معناها تسريع أو تزود معدل التفاعل. إمتى؟ لحد ما يصل لحالة اتزان. حالة الاتزان دي يقصد به إن كمية المواد اللي داخلة تساوي كمية المواد المتفاعلة، يعني كل الناس بتساعد، فأصبح المعدل عندنا إيه، ثابت. يعني مثلا لو اشتغلوا 5 دقايق، بيعمل 5 عمليات في 5 دقايق، فهو كده وصل لحالة الاتزان بتاعه. مقدرش يعمل أكتر من كده. مش معنى أنا زودت أو ساعدت إن هو خلاص هو ده آخره كده. مقدرش يديك دي قدرته وآخرها كده، مقدرش يزود عن كده. مم. فهو بيقف عند المستوى ده، مهما تزود في الحاجات التانية أو مواد التفاعل مقدرش يزيد، لأن كمية الإنزيم إيه، محدودة. كمية الإنزيم محدودة. هو عنده إيد واحدة يبقى يشتغل مرة واحدة، أما إيده تفضى هتشتغل، مش هيحط حاجة فوق حاجة، لا هو بيشتغل حاجة واحدة بحاجة واحدة. حالة الاتزان دي معناها التساوي، أو اللي هو الكمية اللي طالعة قد اللي خارج. يعني اللي بيفضى بيروح يبدأ تاني يشتغل، اللي بيفضى بيروح يشتغل من أول وجديد تاني. لكن في أول التفاعل بيبقوا كلهم فاضيين، فأنا كل ما أزود مدى التفاعل كل ما يزيد معدل التفاعل. وصلت كلمة مم. اتزان يعني إيه؟ مم. يعني خلاص كده ثبات في كمية النواتج. بعض الإنزيمات لها تأثير عكسي. إزاي؟ بيقول لك إن الإنزيم اللي بيكسر الجزيء زي ما إحنا شفنا كده، 1 ل2، ممكن برضه تاني، ممكن تاني يقدر يربطهم تاني مع بعض، لأن هو اللي كسرهم وعارف هو كسرهم من إيه. ممكن يلحمهم تاني مع بعض، ودي حاجة مش مم. طبيعية، أو ده مش حاجة مش عادية، أو في الغالب بنكون مش محتاجينها يعني. زي ما أنت قلت من شوية إن درجة النشاط بتاعته أو الإنزيم بيتأثر بدرجة الحرارة. الحاجة التانية المهمة اللي هي البي اتش أو الأس الهيدروجيني، الوسط اللي هو بيشتغل فيه، حمضي ولا قلوي ولا إيه. بلأن قلنا السنة اللي فاتت إن كل حاجة ليها بي اتش مخصص، فلو اتغير البي اتش بتاعها تشتغل أو متشتغلش؟ مش هتشتغل. مش هتشتغل. وعشان كده المعلومة ده هي الأصلية. وفي معلومة تانية هنقولها كمان شوية، إن الإنزيمات في الغالب بتفرز في حالة غير نشطة. ليه غير نشطة؟ عشان هي مش محتاجة إنها تشتغل غير ما يكون في مادة التفاعل. فمثلا عندنا انزيم البيبسين ده اهو، انزيم المعدة، بيساعد على هضم البروتين والحاجات دي في وجود حمض الهيدروكلوريك. حمض المعدة اللي هو بيسموه HCl، اللي هو ده بينشط مين؟ البيبسينوجين. اسمه بيبسينوجين، بالك بالك فيه كلمة جين دي، تعرف ان هو ايه، غير نشط. تمام.
يعني أي إنزيم فيها كلمة جين في الآخر ده معناه اللي هو إيه جينيريشن، يعني اللي هو لسه هيكون أو لسه غير نشط. فهو مم. تحول إلى البيبسين في وجود مين؟ حمض المعدة أو حمض الهيدروكلوريك. طيب حمض الهيدروكلوريك ده بما إنه حمض البي اتش بتاعه عالي من 1.5 مثلا لكام؟ ل3 آخره كده مثلا، فده وسط حمضي فيشتغل. طب البيبسين ده هو أكيد هيطلع مع الأكل وينزل قال إيه؟ الأمعاء، صح؟ الأمعاء قلنا قلوي، أو لو نفتكر مسافة إن هي قلوي. الأمعاء مم. هو درجة البي اتش اتغيرت ولا متغيرتش؟ يعني مثلا من 7 أو من 8 ل 11 مثلا يعني. طيب. هيشتغل ولا ما يشتغلش؟ ما لا. يشتغلش، يرجع تاني خامل تاني ويقف. ودي كان مثال لتغيير البي اتش وتأثيره على إيه؟ على نشاط الحمض. فبيقول إن أس الهيدروجين هنا بيفكرنا بيه، بيقول لك إن هو تركيز أيونات الهيدروجين في المحلول. عشان نقيس المحلول حمضي أو قلوي أو قاعدي أو متعادل، لازم إيه؟ نقيس البي اتش بتاعتنا اللي هو تركيز أيون الهيدروجين فيه. فيكون حمضي لو كان البي اتش أقل من 7. هو المقياس أصلا بتاعنا من 1 ل 14، أو من 0 ل 14. في النص في 7. 7 ده بنعتبره متعادل، وأقل من 7 وإحنا نازلين كده للصفر بنسميه إيه؟ حمضي. مم. كل ما نطلع فوق ال7 نسميه إيه؟ خلاص. قلوي أو قاعدي. إحنا أصلا الدم بتاعنا بيقف هنا هون في النص هنا قرب التعادل عند 7. بص كده 35 لحد كام؟ 7 كام؟ 45. ده الدم بتاعنا ما يتحركش مم. عن كده. آخره كام؟ 1/10. ما يتحركش عن كده، هو في يعتبر شبه متعادل. لكن الظبطة دي مظبوط، ظبطة يعني بيقول لك ظبطة أسود، يعني لا تزيد ولا تقل. ده آخره فوق وآخره تحت. 1/10 اللي بنلعب فيه كله واللي الجسم ممكن يتغير فيه. 1/10. لو اتغير فوق كده تبقى مشكلة في الجسم، تحت كده مشكلة في الجسم. تمام. تمام. ده البي اتش بتاع مين؟ بتاع الدم. بتاع مين؟ تمام. عشان ما تجيش تاني تقول تقول انت كنت بتقول المعدة 1 ل 3، امال لو جت منين دي؟ لا ده مكان تاني شغلته ان هو يكون حمض. ومش في كل وقت على فكرة، يعني في وقت معين، وقت الأكل بس. وقت ما مم. يحتاج تنشيط بس يشتغل مع البيبسينوجين يكون البيبسين ويهضم الأكل. تمام. تمام. طيب نيجي هنا سؤال نجرب كده نختبر نفسنا نشوف فهمنا ولا لأ. مم. الشكل ده بيوضح أحد التفاعلات الإنزيمية. واحد هنا كانت سلسلة طويلة. 2 حتة منها اتكسرت بوجود ال HCl. طلع لي حاجة تانية اهي خالص، دي طلعت بره. ثم ده مسك في ده أو اتفاعل معاه كسر. أنا أتوقع إن واحد ده يكون إيه هي. تمام. في ضوء ما درسنا دلوقتي أهو لسه قايلين المثال بتاعه. مادة اتنشطت في هو وجود عايز حمض الهيدروكلوريك أو حمض المعدة. هو عايز الإنزيمات. اصبري بس، ما احنا هنحلها كلها من الألف للياء. أتوقع إن ده يكون إيه. أيوه. ده رقم 1. احنا قلنا البيبسينوجين هو هو بتحول إلى البيبسين في وجود حمض الهيدروكلوريك، صح؟ مم. يبقى ده ده ممكن هو نعتبره ازاي؟ إيه؟ مم. بيبسينوجين يعني في هو جزء. متحد مع الهيدروكلوريك. هو هنا الهيدروكلوريك هو اللي فعله وخلاه يتكسر لجزيئين، فأصبح نشط ثم تفاعل مع المادة ده اهي وأدى إلى إيه؟ تكسيرها. فهو كده أدى عمل الإنزيم، صح كده؟ مم. يبقى رقم 1 ورقم 3 يعتبروا إيه؟ إنزيمات، لكن ده الصورة خاملة أو غير نشطة. وده صورة إيه؟ ماشي. إنما دي مادة التفاعل قبل وبعد. ده الجزء ده اترمى. ده عارف لما مم. تكون حاطة حاجة كده في حافظة، تعرف تستخدمها جوه الحافظة بتاعتها أو في علبة. لا لازم أفتح العلبة عليها، خلاص شلت العلبة
يعتبر بالنسبة لي علبة أو جزء زيادة، فخلاص كده بنكنسل. تمام. مم. بس كده. يبقى الإجابة عندنا رقم كام؟ ب. بقى 1 و3. طيب الهضم في الإنسان عملية مش سهلة أو مش بسيطة، زي زي أي حاجة يعني، لأنها بتتم على مراحل مختلفة ومتطورة وبتمشي ستيب باي ستيب كده وخطوة بخطوة لحد ما نوصل لإيه؟ الناتج بتاعنا. فعندنا في ربنا خلقنا حاجة اسمها القناة الهضمية، دي بتبدأ من الفم وتنتهي بفتحة الشرج. ماشي؟ مم. طيب بتبدأ بالفم. الفم بتاعنا بعد اللسان. الفم مش فيه بس مجرد إن هو تجويف أو مكان فاضي، لأ، في الغدد اللعابية. الغدد اللعابية دي لها دور مهم. ثم بعد ما الأكل يتقلب كده شوية تقليبة حلوة، ينزل عن طريق البلعوم، ثم المريء، ثم يدخل فين؟ المعدة. المعدة. بعد المعدة هيلف لفته ويخش مين؟ الأمعاء الأمعاء مين؟ الدقيقة. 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 البنكرياس هيقوم يشتغل بشغل، والحوصلة مم. الصفراوية في وجود اللي موجودة مع الكبد ده اهي، هتفرز برضو عليه حاجات تهضم المواد الدهنية والكلام من ده، ويقعد يتهضم طول ما هو ماشي جوه الأمعاء الدقيقة لحد ما يخلص يوصل إلى الأمعاء الغليظة من أهو. يتحرك يتحرك طول ما هو في الأمعاء الغليظة والدقيقة، بيحصل له امتصاص وإعادة امتصاص للماء والأكل لحد ما يوصل إلى المكان المستقيم ده أهو. ده آخر جزء فيه الأمعاء الغليظة. ثم تنتهي بفتحة الشرج، والحاجة الزيادة تخرج بره إيه؟ الجسم. بقى كده عملية الهضم تمت بنجاح والحمد لله، شكرا. العملية دي في الغالب ساعات بيقولوا بتاخد من 48 ساعة مثلا لحد 42، من يومين لثلاثة في الغالب يعني، أو 4 ساعات بتوصل كده. مم. فالأكل ده عم يخرج من جرة الجسم ياخد له كام يوم كده. تمام. مم. تمام. يعني المعدة مثلا عشان تتحرق تخلص الأكل مثلا لوحدها تاخد لها من 5 ل6 ساعات على حسب الأكلة برضو يعني. ده المتوسط بتاعها، ده إنها بتخلص شوية بشوية وتطلع. تمام. مم. تمام. هنبدأ بأول مراحل الهضم، إن هي بتكون فين؟ أول حاجة بناكلها بتروح فين؟ البق. في البق، في الفم بتاعنا. فالفم أو مم. الماوس بيسموه الماوس هنا. بيبدأ بيكون فيه الأسنان. الأسنان مش مجرد أسنان بس، ده تخصص بقى، كلية طب الأسنان. الأسنان ده فيها قواطع وأنياب وأضراس. شوفي كام مم. حاجة: قواطع، أنياب، وأضراس. فهي مش موجودة كده إيه عبثا يعني. القواطع في أول حاجة ما تخش الحاجة عليها تمسكها إيه، تقطع تكسرها كلها. طب الأنياب قطعناها، لا فرتكها بقى، تمزقها شوية وتكسرها أكتر، ثم تدخل مم. لجوه الأضراس. على فكرة هم مترتبين يعني، قواطع قدام ثم الأنياب جنبها بشوية. الأكل في أثناء حركته بيقعد يخش لجوه، بس ده من غير اللون بقى. يعني هو مش موجودة كده إيه، لا يعني. في الأول هو بيتخبط زي بيتدقدق كده بالشاكوش، ثم ده يمسكه يفرمه أكتر، ثم في الآخر بقى يتطحن عن طريق الأضراس اللي هي جوه دي، سواء فوق أو تحت. مم. بمساعدة اللسان ده هو بيقلب إيه الأكل ويخلطه باللعاب، فده بيسهل إيه عملية الهضم بتاعه. فالأضراس هنا بعد الأنياب تستخدم فيه طحن الطعام، إنما الأنياب كانت بتعمل إيه؟ تمزيق الطعام، بتمسكه تقطعه بس كده، قطعه أكتر شوية من اللي قبليه. يعني هو كل واحد بيشد على شوية لحد ما يطلع في الآخر إيه، زي العجينة كده. تمام. مم. تمام. ينتقل بعد ذلك إلى اللسان. قلنا بيقلب الأكل، وأثناء تقليبه بيتفرز إنزيمات وكلام ده في الفم. بتحس بإيه، بتحس بطعم الأكل في الأول كده. ثم مم. الغدة اللعابية. عندنا كم زوج من الغدة اللعابية؟ 3. مم. في جزء تحت اللسان، وفي كذا مكان كده بتطلع منه. تفتح بقنوات في التجويف الفمي عشان تطلع اللعاب جوه. اللعاب ده بيحتوي على مخاط بيسهل حركة الطعام وانزلاقه جوه الفم. ده اللي بيسهل البلع، عشان كده في ناس معينة مبتقدرش ايه تبلع بسهولة، فبيضطر يبلع بمية، صح؟ في ناس كده معرفش مم. ياكل أكل من غير مية أو عصير أو سيفن أو أي حاجة جنبيه. ويأتي دور اللعاب الموجود فيه إنزيم الأميليز، وده إنزيم مهم.
أو بنسموه التالين. ده بيشتغل في وسط قلوي ضعيف، اللي هو البي اتش بتاعته شفت كام؟ 7.4 من 10، أعلى من السبعة بحاجة بسيطة. مم. بيشتغل ازاي؟ ان هو بيحلل النشا اللي في الاكل بتاعنا، مثلا لو احنا واكلين عيش او فين او اي حاجه مسكره فيها نشا، الى سكر نوعه ايه؟ ثنائي، وهو المالتوز، او بنسموه سكر الشاي. هنا وصل للنهايه؟ لا، لسه هيتكسر تاني لحد ما يوصل لمين؟ للجلوكوز. مفيش سكر بيمتص غير ايه؟ الجلوكوز. ده المسوى النهائي، او النهايه الحتميه لكل السكريات اللي بناكلها. مهما يكون كبير هيتكسر. ماشي. مم. طيب، يأتي بعد ذلك البلعوم، أو بيسموه الفارنكس. ده في آخر الفم، أنبوبتين، منها جزء اسمه المريء، أو يودي القصبة الهوائية. القصبة الهوائية دي لو واحد شنق، شفت حد كده كان بيشرب مثلا أو حاجة ودخلت في تلاقيه كح ويتضايق جامد، بسبب إن مم. إن اللسان ما كانش قافل إيه؟ لسان المزمار ما كانش قافل قفلة حلوة. فهو في عملية البلع بتقوم اسمها عملية فعل منعكس. أثناء عملية البلع قمة القصبة الهوائية اللي بيسموها لسان المزمار دي تقفل أمام الحنجرة والقصبة الهوائية، وتفتح الجزء التاني اللي هو فاتح على المريء، فالأكل ينزل من إيه؟ من البلعوم للمريء، وما يتخنقش. عشان كده متلاقيش حد يعرف يتكلم مثلا في الغالب وهو بيبلع، إلا البلع وهو بيمضغ ماشي. بلع، لا شكرا، تقول له إيه؟ أقف أوتوماتيك كده، ميقدرش يتكلم ولا. إحنا مم. قلنا هنا كلمة فعل منعكس منسق. يعني ايه فعل منعكس؟ ده بيقول لك استجابه سريعه غير اراديه، ما تقدرش تتحكم فيه. عامل زي واحد مثلا رجله اتخبطت في حاجه، اوتوماتيك تلاقي ايه؟ سحبها بره. اتشكيت بدبوس، هتخليكي مشكوكه في الدبوس ولا تشيل ايدك مم. في ثانيه من غير ما تفكروا. بعد كده تقول انا شلت ايدي ليه؟ ما تعرفي انت ممكن تشيلها تخبطها في حاجه تانية، بس بتشال وخلاص، صح؟ مم. فهو ده سموه فعل منعكس او فعل غير ارادي. بيتم عندما يكون في حس معين، أو في منبه، أو في حاجة مش كويسة، من غير ما تتدخل فيها الفعل الوعي بتاعنا أو الإرادة بتاعتنا، أوتوماتيك. عامل زي مثلا حاجة كانت تيجي في عينك، عينك قفلت لوحدها من غير ما تحس، وهكذا. المرة الجاية إن شاء الله نكمل بداية المريء، ويأتي بعده المعدة، ثم الأمعاء الدقيقة والغليظة وهكذا. الدرس ده إن شاء الله معلوماته سهلة وبسيطة، بس محتاجة مذاكرة أول بأول. لازم نذاكر النهاردة الجزء بتاعنا عشان نحل على مم. أسئلة من الجزء الجاي إن شاء الله. مم. تمام. إن هو في تفاصيل مم. ومعلومات كبيرة يعني، بس هي معلومات لذيذة ومفيدة، مش في حاجة غريبة أو مختلفة. في حاجة صعبة النهاردة؟ لا، تمام.